أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 يا ولد الأولين آمين يا راحم البشر آمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين آمين يا أجود الأجود آمين يا ذا الجلال والإكرام آمين اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بالنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة يا محمد إني أتوجه إلى ربك أن تقضى حاجتي يا أكرم الأكرم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا نستغفرك ونتوب إليك برحمتك